بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غنشوفو في هذا الفيديو لابليكاسيون جي اس تي مارشي. دونك غنمشيو لجي اس تي مارشي. هذا هو لابليكاسيون، اون ابليكاسيون ديسكتوب. عندنا هنا المنيو ديالنا لاكوي، فيه غنشوفو بور لانستون هاد لي زيليمون اللي كاينين عندنا في هاد المنيو. دونك عندنا فيش مارشي، فيش مارشي كتفتح لينا واحد لافونيتر فيها ان طابلو دو بور في الاول في هاد الديتاي. دونك عندنا سويفي وكاين لو لي لون، كاين بوردورو دي بري، كاينه لا روبريك ديال لي زاتاشمون، وانسويت كاين لي ديكونت. من بعد كاين واحد ان جينيراتور ديال لي لتر لي بي في، وعندنا اون سيتياسيون par lot, par valeur ou bien quantité. On a suivi GED, gestion électronique de données, c'est-à-dire l'archivage électronique. Info. On a la rubrique de révision des prix. La première étape, on a des éléments. La deuxième étape, les deux éléments, les deux onglets. La deuxième onglet, on a un suivi de réalisation. Suivi de réalisation, on a un récap, on a par mois. Donc, غنرجعو للإيطاب الأولى في الديتاي. عندنا في هاد لا زون اللي هي أغوش عندنا نيميرو دو مارشي، إكزيرسيس و لي زيليمون فيكس ديال المارشي، زيليمون لوبجي و ميتر اوفراج ولا لي انفورماسيون سور واش مارشي نانتي ولا نو. عندنا ان بوطون هنايا بوغ دياغنوستيك، بوغ اكتيفي واحد دياغنوستيك كيورينا لي زيليمون اللي خصنا لي زاليرت سور هاد لا فيش دو مارشي. إلا عندنا فيها شي انفورماسيون، عندنا فيها ان نيفو داليرت فيبل ولا مويان ولا هوت. دونك عندنا لا زون ديتاي. في لا زون ديتاي كنسيزيو la date de virture du pli, date d'approbation, date d'acte d'engagement, numéro d'acte d'engagement. وفين ما كاين هاد الموني هاد امبريمي on peut imprimer هاد لانفورماسيون ديريكتومون يا اما سور وورد يا اما سور اكسل. دونك بحال هذا نورمالمون إلا درنا امبريمي دات دونجاجمون نقدرو نخرجوها سو فورم ديال ليكسل. دونك كيصيفط لينا لي زانفورماسيون الفيشي اكسل وكيجينيري لينا واحد لاكت دونجاجمون. عندنا لا جيستيون ديال لي ديلي، حنا كنسيزيو ديلي باغ اني و موا و جو. هنا كيعطينا واحد الطابلو دو بور ديال لي ديلي كونسومي و لي ديلي ريستون. هنا لا زون اللي هي لو سويفي ديال لي مونطون و البورسونتاج دو رياليزاسيون و ديال لو بايمون و ديال لي ديكونت. عندنا لا زون ديال رياليزاسيون، le suivi d'avancement réel. وفي التحت عندنا un suivi ديال لي كوسيون ديفينيتيف، لي كوسيون بانكير، لي نيميرو ديالهم و لي مونطون. في الفوق عندنا ان بتي منيو هنا في الفوق. هنايا بري، هنايا إلا غنديرو موديفي أي حاجة بغينا نديروها خصنا نبدا نديرو موديفي باش يعطينا لا مان باش نموديفيو
يا إما la date يا إما l'heure عاد كنديرو appliquer pour enregistrer la zone هذه pour actualiser la fenêtre وهذا pour chercher numéro d'un marché pour supprimer un enregistrement وهذا pour imprimer par exemple la fiche suivi de marché عندنا la fiche نقدروا نصيفطها للإكسل دونك كيتفتح لينا توجور الإكسل كيعطينا واحد لا فيش دو سويفي ديال لي ديكونت لي ديلي و تو سكي كونسيرن هاد المارشي في السويفي هنايا سي لي زوردر دو سيرفيس لي زوردر دو سيرفيس نقدروا ناجوتيوهم باغ نوفو وهنا كيعطينا نوفو كومونسي اريتي او بريز وفي الدوزيام طابلو كيعطينا ان ريكاب ديال هاد لي ديلي ديال هاد لي زوردر دو سيرفيس دونك كيعطينا لو نومبر توتال دو جور داغي و نومبر دو جور دو طرافو باغ لا سويت عندنا واحد لاجوندا هاد لاجوندا كتاكسبليك كتاكسبليكي هاد لي جور دو طرافو لي سميتو كتحطهم لينا في الكالندريي باغ جور اي باغ نيميرو ديال ديكونت وشاك ديكونت كتعطيه نيميرو 1 باغ اكزومبل هاد لا زون اللي فيها 1 كونسيرن ديكونت نيميرو 1 la zone numéro 2 concerne la zone numéro 2 ديال décompte numéro 2 et ainsi de suite. Donc les quotients définitifs هنا فاش كنسيزيوهم وعندنا la gestion des lots. Les lots كنديفينيوهم في هاد la zone avec les montants de chaque lot. عاد كندوزو للبوردورو دي بري وكنافيكتيو لي زارتيكل pour chaque lot. Donc هذا donc on peut imprimer اي par exemple هاد لو سويفي ديال لي زوردر سيرفيس الا رجعنا ودرنا امبريمي غيعطينا ديال لي زوردر سيرفيس لو سويفي دي ديلي ولا جيستيون ديال لي ديلي ديال هاد المارشي. بالنسبة للبوردورو دي بري إلا درنا امبريمي غيخرج لينا بوردورو دي بري ديال هاد فوالا ها هو كيصيفطها لينا لإكسل avec les montants, avec les valeurs et les articles et numéro de prix. Donc toujours عندنا واحد l'interfaçage entre l'application et les impressions vers l'Excel ou là l'importation من l'Excel. Il a un fichier déjà واجد نقدروا نديرو importer ونجيبوه من l'Excel ونimportيوه l'application ديالنا. بالنسبة لي زاتاشمون كنجينيريوهم هنا دونك عندنا شاك اتاشمون كيعطينا لو ديتاي ديالهم دونك إلا درنا في هاد لا زون ديال كونسولتي نقدرو نفتحو هاد لاتاشمون وكيعطينا لي زانفورماسيون كونسيرنو هاد لاتاشمون. On peut toujours imprimer هاد لاتاشمون vers l'Excel دونك كيعطينا لا فيش ديال لاتاشمون. Pour le décompte, les décomptes, la même chose. بحال l'attachement كنجينيريوهم في هاد لا زون دونك ناخدو مثلا décompte numéro 2 décompte numéro 2 عندنا numéro 2 c'est lié à l'attachement numéro 2 عندنا les articles اللي كاين في décompte numéro 2 في هاد لا زون ريكاب كيعطينا ريكاب وهنا لا زون دو بيمون كنديرو فيه لا دات دو بيمون ونقدرو نامبريميو
les la fiche ديال décompte. Donc la fiche ديال décompte numéro 2. Donc عطينا numéro 2. On a la deuxième page récapitulative qui s'aftine les informations concernant le décompte numéro 2. L'Excel se forme dans le format. Donc on n'a rien saisi dans l'Excel, juste envoyer les données, même avec les formats dialogue, les formules ou le format 4 gras ou bien présenté. Donc نقدروا نسجلوا هذا كيسجلوا لينا في ان ريبرتوار سميناه دوك كاين في الداخل ديال لابليكاسيون. دونك فيرمي عندنا la zone ديال les lettres et les PV. Donc عندنا PV de réception, PV définitive, عندنا les bordereaux d'envoi. بالنسبه لي bordereaux d'envoi donc كيجينيريهم l'application ou la même chose كتصيفطهم toujours le format Excel. On peut les imprimer facilement. بالنسبه لي lettres كنجينيريهم في هاد لا زون باغ اكزومبل نوفو. هنا كيعطينا واحد الكانفا ديال لي lettres on a déjà défini ولا نقدروا نجينيريو الكانفا ديالنا. هاد لي زون اللي هما دايرين بحال هكا سو سون دي شون اللي هما كاين في لابليكاسيون. نقدروا بهادي كتغومبلاسي دوك لي شون بلي فالور ديالهم اللي كتجيبهم لابليكاسيون. باغ اكزومبل لا دات، هاد لا دات كنسيزيو هنا كتغومبلاسا في هاد لا زون اكادير مثلا. فوالا عندنا لا فيل لتر date lettre. Donc c'est un générateur de les documents intégré dans l'application. Fermé. On peut l'imprimer directement, lancer. Donc quand on imprime l'application, ou là نقدروا نفتحوها directement في الوورد. Donc كتجينا الوورد. Il suffit de l'imprimer. On a un suivi de situation, parlons. Chaque élément ou chaque article qui est bien dans l'application, suivant les décomptes, pour chaque article. Nous allons représenter juste les quantités ou les valeurs. Imprimer, la même chose. Nous allons imprimer cette situation dialogue. بالنسبة للGED, c'est juste un gestionnaire électronique de données. نقدروا نسجلوا فيه les fichiers ديالنا comme image ou bien des plans ou أي حاجة اللي هي concernant هذا المارشي. نقدروا après نفيزواليزيوهم في واحد éditeur d'image. Donc info كنسيزيو فيه assurance ou bien les intervenants, les architectes, les responsables, أي حاجة نقدروا نسيزيوها في info. عندنا révision des prix. بالنسبة للريفيزيون دي بري هي la même chose que l'application de la révision des prix. عندنا هنا les barèmes. نقدروا نشوفوا les graphes ديالهم. هنا la barème par année. عندنا
mise à jour des barèmes par internet, هذيك كيديرها mise à jour par internet. عندنا la liste ديال les formules, وعندنا générateur ديال la formule, وعندنا هذيك كتكالكولي لنا la révision du prix une fois دخلنا les formules exactes pour chaque lot. Donc هنا مازال ما دخلناش les informations concernant les lots. نقدروا نامبريميوها imprimer. Donc كيصيفطها لينا l'excel la même chose. Donc عندنا la deuxième étape هي ديال ongles suivante, هي le suivi ديال l'exécution ديال les réalisations ولا l'avancement des travaux pour chaque mois. كيعطينا المارشي N-1, le cumul ديال هاد لو mois, fin du mois, donc هذا c'est le mois 12 et ainsi de suite. Donc هادو هما هنا لي زارتيكل باش كنخدمو نقدرو نسيزيوهم هنا في هاد لا زون. عندنا واحد الكلاسمون ديالهم بار الفابيتيك ودونك الا بغينا نسيزيوهم كنسيزيوهم في هاد لا زون كنديرو بلوس كيعطينا لارتيكل وكنسيزيوه. دونك اونيتي عندنا هنا لي زونيتي لي جروب الا بغينا نسيزيو حتى الكلاسمون بار جروب. هنا لي فيشي تيرس اي حاجه كونسيرنون les fournisseurs ou bien les clients là سميتو اي. دونك عندنا اوتي فيها لي فيشي كنسيزيو فيه هاد لي كنسيزيو فيها لي موديل اللي عندنا وكنانتيغريو فيه لي شون ديالنا. دونك عندنا كاين par la suite les paramètres. نقدروا نشونجيو les couleurs ديال l'application. Option pour changer واحد le chemin ديال فين غيسجل les fichiers Word ou fichiers Excel, les informations concernant la société et d'autres paramètres ديال les types ديال les ordres de service et un dictionnaire ديال les champs. عندنا par la suite un journal كيبين لينا les tâches اللي داروا في l'application. Donc suivi ديال les versions et une fenêtre ديال la version ou ديال l'éditeur ديال l'application. Gestion GST marché. Donc بالنسبة l'application حاولنا نديرو فيها la gestion maximale ديال gestion ديال لي مارشي من l'approbation حتى le suivi ديال réalisation les décomptes و le paiement. وهنايا كيعطينا un tableau de bord فيه كاع les informations اللي هما concernant هاد l'application. Donc maître d'ouvrage là, donc suivant كما قلنا كيعطينا واحد لي زاليرت ديال الدياغنوستيك وكاين دوطر اليرت ولا دوطر زانفورماسيون اللي غيجيو في لي فيرسيون بروشان ان شاء الله. دونك شكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.